السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ هانين مضخمين 5 5. ايوا الحمد لله. اليوم فكرت ندير لكم فيديو جديد في سلسلة مثل وقصة الامثال الشعبية المغربية. نتمنى يكون عجبكم الفيديو الاول. قبل ما نبداو الشروط كيف العادة، like و subscribe وفعل لي داك الجرس، ويلا زيدوا ما بقاش عام ولا نوبه ونبداو. كان يا مكان حتى كان في قديم الزمان وسالف العصر والاوان، في هاد الارض في زمان غير هاد الزمان كانت واحد المثله، والمثله تنقلات من لسان لسان. وكان حتى كان واحد الفقيه، وهاد الفقيه كيقولوا باللي عارف بالله. وكان من عادة هاد الفقيه قبل ما يصلي صلاته يتوضا، وما يحلى ليه الوضوء غير في جنان النصراني اللي عامر بالكرموس والخيرات ما شاء الله على الاشكال والالوان. والفقيه ما كانش من العاكزين، ملي كيفرق من الوضوء ديالو كيعمر سطيله الوضوء بالكرموس اللي حب وتشهى خاطره بلا ما ياخذ الاذن من عند مول الجنان اللي هو النصراني. النصراني ما كانش على جنانو غافل، وعرف باللي معاه السراقه والمخاره، وقنا حتى قنا وعرف مول الفعلة هو الفقيه مول السطيله. ومشى شي ايام وجا شي ايام والفقيه مكمل في عادته، وما استحيا ما قال الله ينعل الشيطان، وتمات ليه البصيرة وزين ليه الشيطان العمل ديالو. والنصراني كيشوف وكيغمض عينيه، وكل مرة كيدوزها للفقيه حتى وصلت ليه العظم، ولا الفقيه نهاتو نفسه على الحرام وغير ما زاد. وفي يوم من ايام الله فكر النصراني في حيله اللي رضع بها هاد السراق، وداك الشيء اللي كان. عرض النصراني على الفقيه يجي يتغدى عنده في الدار. الفقيه قال المعروضة من الخير، وجي يتغدى في دار النصراني بلا ما يعرف السر مورا هاد العراضه. وصلات وقيته الغدا، النصراني جاب الماكلة، الفقيه دخلو الشك في هاد اللحم اللي جايب ليه النصراني. وقبل ما يبدا ياكل سول على نوع هاد اللحم الغريب، واش لحم القنيه، الجمل، الماعز ولا الغنم؟ جاوب النصراني وهو كيضحك، وغير كول هذا راه غير لحم الحلوف. تما غضب الفقيه، تما هز بلغته وخارج. هو يقول ليه النصراني وغير رجع، ياك حلوف كرموس، قصد بيها ياك حتى الكرموس ديال الجنان اللي كليتي راه حرام، ايوا علاش كتاكلو؟ ومشات حكايتنا من واد الواد، وبقينا حنا مع ولاد الخيار والجواد. وصلوا على خير العباد صلى الله عليه وسلم. في الاخر بغيت نقول اخوتي خواتاتي بلي الهدف ديالي من خلال هذا الفيديو ماشي نضرب في رجال الدين والفقهاء بالخصوص اللي على راسي وعينيا، الفقهاء ديال بصح اللي كيخافوا الله في السر والعلانية، واللي كيعرفوه حق المعرفة. وعرفوا اخوتي بلي الحرام حرام وغيبقى دائما حرام، والحلال حلال وغيبقى دائما حلال، وبان الحرام عمره يولي حلال ولو يديروه كاع الناس. نتمنى تكون الرسالة وصلاتكم. نخليكم اخوتي في رحمه الله وحفظه، هو شعارنا الدائم، والقادم احلى ان شاء الله.